أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. سبحان الله. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. سبحان الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. الله الله. والله على كل شيء قدير. الله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. سبحان الله. قاری صاحب اللهم زد فزد ما شاء الله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. سبحان الله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان الله.
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. الله أكبر. سبحان الله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله. ما شاء الله. كل آمن بالله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان الله. وقالوا سمعنا وأطعنا. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان الله. سبحان الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. ما شاء الله. لا
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. क्या बात है, बड़ी बात है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. सुभान अल्लाह। واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. क्या बात है कारी साहब, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة لا والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل कारी साहब माशाअल्लाह अल्लाहुम्मा ज़िद फज़ल बहुत खूबसूरत अल्लाह आपको सलामत रखे बहुत खूबसूरत قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغ